خالد شاب فتح مشروع يبيع طرشي، تعال شوف ايش عنده. السلام عليكم. خوي، شلونك؟ عليكم السلام. ايش عندك طرشي تبيع؟ عندي هذا الرمان ب2000. اه، ب2000. هذا ب2000، عندي هذا صاص ودبس هم ب2000. ما شاء الله، اسعار يعني حلوه. وعندي هذا الخيار الناعم 2.5. هذا 2000. عندي هذا الزيتون الخشن، يعني وسط، هذا وسط ب2000. هذا ب2000. الفرع الاول تقاطع القدس، والفرع الثاني يم المخازن مال جرف الملح. يم الفلكه مال جرف الملح مال المخازن. الوقت ما تفتح ايش وقت؟ افتح الساعة 8:30، اعزل ب2، ارجع افتح بال4، من 4 لل6. الاثنين والخميس بالجوبه، ارجع من الجوبه بال10، من 10 ابقى لل2. طبعا احنا طرشينا من الموصل، واللي يحب ياخذ جملة هم موجود عندنا جملة وبسعر مناسب.